السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم صحة جيدة ان شاء الله، ومرحبا بكم عندي في القناة ديال يوميات ام ريحانة ومحمد. مرحبا والف مرحبا بكم. كنتمنى اللي كيشوفني لاول مرة ما ينساش ينضم للقناة ويفعل الجرس فضلا وليس امرا، ويخلي واحد التعليق اللي بحالكم زوين، ويدير لي واحد like. كما كتشوف معايا انا نحضر معكم واحد ال glace اللي كيجي رائع بنكهه كريمة ديال البنان او الكريمة ديال املو. كما كتشوفوا معايا هنا غندوز المقادير. عندي هنا اللوز والقرقاع مقطع، وعندي هنا الكريمة بنكهه املو، وعندي الكريمة بنكهه البنان، الكريمة ديال ال glace بنكهه املو، وعندي هنا الشوكولاط مقطعه ودانيت. سمحوا لي، عندي دانيت بنكهه ديال الكراميل، وعندي نص لتر ديال الحليب. غنضيف النكهات بجوج تاع البنان و تاع الكريمة تاع املو، وغنضيف عليهم دانيت. صافي، وغادا نطرب الكل مع بعضياته. حتى تطلع لينا الكريمة. راه كيجي واحد الكلاص اللي رائع رائع رائع. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. غادي نطرب الكل مع بعضياته. غادا نبقى نطلع في الكريمة حتى نوصل للنتيجة اللي بغيت انايا. كنتمنى تشاهدوا الفيديو للاخر. صافي، هنا صافي، من بعد ما طربت الكل مع بعضياته حصلت على الكريمة اللي بغيت. غندوز باش نضيف عليها اللوز اللي مقطعه رقيق، والقرقاع تا هو اللي مقطعه، والشوكولاط على حساب هاد اللوز والشوكولاط على حساب نتوما المتوفر عندكم. يمكن لكم ديروا غير الشوكولاط وما ديروش اللوز والقرقاع، يمكن لكم ديروا اللوز والقرقاع وما ديروش الشوكولاط، اللي حبيتو يمكن لكم تضيفوها. هنا غادا نجيب هاد ال moule هذا اللي كيتحل من الجناب، درت ليه السولوفان. صافي المجمد غنديرو في المجمد ليلة كاملة حتى الغد، عا باش غادا نخرجو من المجمد. غندير هاد المعلقة هادي باش داك اللوز وداك الكركاع والشوكولات غنديرو في الجوانب باش يجيني في جميع الاطراف ديال ال moule. صافي هنا غادا نغطيه باش ندخلو المجمد. صافي هنا بعد ما دخلته المجمد ليلة كاملة كما قلت لكم، تزيين كيبقى اختياري، تزين باش ما حبيتو تزينو. هنا زينتو غير هذا باللوز effilé، درتو في السكر درتو في السكر في المقله وعسلته وجا على شكل درتو من بعد درتو فوق واحد الكاغيط سرحته وجاني على هذا الشكل هذا وهرمشته ودرته من الفوق. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وبسلامه عليكم.